ايه والله يحاولوا يخترقوني من دالي ابراهيم. هاي وين نعطيكم تشوفوها. شحال يلقاو الشعر عند بزدير. واش راح تلقاو؟ وين راهي محاولة اختراق؟ هاي وين اليوم le 13 فيفري على 3 و34 دقيقة حاولوا يخترقوا الموقع الاخر، سموه الايميل تاعي من دالي ابراهيم. هاو l'adresse IP تاعهم وهاو كل شيء. هاي وين قدامهم من ويندوز ثاني. ها وين ما فهمتش انا واش علاه وش ومن دالي ابراهيم. ما علاباليش شنو هذه الجهه، هل هي جهة امنية وشنو، مخابرات خارجية في دالي ابراهيم ولا الشرطة تاع دالي ابراهيم ولا واحد هاكر في دالي ابراهيم؟ ما فهمتش انا واش كاين في دالي ابراهيم، لان الموقع هذا في دالي ابراهيم. واش تحوسوا عندي ناسي؟ ها خطوني، انا راني شيخ زاوية ندعي عليكم راكم تروحوا فيه. واش كاين في دالي ابراهيم؟ واش المديرية كاينه في دالي ابراهيم؟ مديرية الاعلام تاع الامن ولا المخابرات الخارجية ولا ها واش كاين ناسي؟ ها مساوي اختي عزرينا انت ذاني، قولوا المساوي، قولوا كان جماعتك، قولوا اختو عزرينا برك انا من اللعب هذا نتاعكم. شكون هذا؟ ها والله اذا كان جمعت بوليسيه ولا بوليسيه اخي تهنينا من فريد بن الشيخ، خير انا لاباس. مساوي ثاني اخي احباب، ما كان حتى مشكل. واش تحوسوا؟ علاش تحوسوا تخلطوا لي في الايميل تاعي؟ ها برك انا من اللعب اختنا متمسخر. والله سليم يا اخي انت راك تنصبت جديد. سليم بالعزوق خليك تنصبت جديد، مبروك عليك. حنا رايحين نقول لك مبروك عليك ال judiciaire. تبداوني انا الاول تخترقوني. ها روحوا شوفوا وليد ملوكه ولا شوفوا رقاصة عيون، جو تحوسوا على عزريني انا. هاو انا ماني رابح لا مع فرنسا لا معاكم، فهموا عزرين. وشني طبعوا فيا باش نروح للحموشي؟ ما نروحش، كون عيني نروح كون رحت في 2017، ما نروحش درك. هاي خلونا نكمل.